اللي كبد وبسنا وبسينا إذا ساني زو سنة تونسي بتعامي دونجيا مالتيو زو ساني زي مجمريا نوجز أخمس أخلو كل تيوم ياكتو السناني روا مالتي بتعامي تعجستينيا بتعامي جيجنا سلالخونة ليتس أوارنا تعاقما زلا عالة سلالخونة إنبي مالتيو من قال مالتيو كم تزقوروا كالي إقوى يخفلهم مالتيو እንኳን ተሐዞ ሲናቶ ዘላው ሳኔ ንቤትና አሌክስ ካሊዝ ግባው ማለት እዩ በተለይና አሌክስ ማለት እዩ ሰላም ኮራት ተኸታተልቲ ሾይቲ ትብስኹምኩም ከመይለኹም ሰላም ዲኹም አነ ሰላሜ እግዚአብሔር መስገን ንስኻትኩም ለአብ ዘለኹም ሰላምኩም ብዝሕ ትርፍ የለለይ እንዳወልኩ ለማዓንቲ ድማ በሐድሽ ቪድዮ መጽየኩም ኣለኹ ነዛ ቪድዮ ከጅምሩ ወኸለኹም ላይክ ብንጓር ጀምሩ ሐድሽ ዝኾንኩም ድማ ሰብስክራይብ እንዳጎርኩም ቤተሰብ ኩኑ ማለትዩ ላይክ ሼር ንትገር ላይ ብጣዕሚ ዘመስግን እግዚአብሔር አምላክ ይኽብረለይ ማለትዩ ብልቢ የዘመስግነኩም በሐቂ ማለትዩ ሓንቲ ላይክ ተጠቅማያ ሓንቲ ሰብስክራይብ ተጠቅማያ ኢልኩም ንትገር ላይ ንተበራታቱኒ ማለትዩ አውዚ ንኽበጽሕ ዝገበርኩም ንስኻትኩም ኢኹም ብጽቡቅ ገበርኩም ማለት ጽቡቅ ገበር ንመን ንሚልኩም እንበር አይናይ ቁም ነገር ለለው ስራሕ ሰሪሕ ዘይኾንኩ በቃ ማለሲ ብታዝካላት ምኩርላና ክነበራታታ ካልእ ግዜ ጽቡቅ ስራሕ ክትሰርሐልና እያ ዘዘናግዕ ዲዩ ዘስሕቅ ዲዩ ሒዛ ክትፈጽያና ክነበራታታ ኣለና ኢልኩም ስለተበራታቱዕኒ ማለትዩ ብጣዕሚ ዘመስግነኩም እግዚአብሔር ይኽብረለይ ማለትዩ እርግጸኛ ድማ ብጽቡቅ ቪድዮ ከም ዝመጻኩም ተስፋ ይገብር ማለትዩ ቤተሰብ ለማዓንቲ ርእስና ብዛዕባ ሊልና አሌክስ ቤትዩ ማለትዩ ከምቲ ኩሉ ግዜ ከምቲ ልሙድ ማለትዩ ብጣዕሚ ከቢድ ነገር ተፈጢሩ ዘሎ ማለትዩ ለማዓንቲ بوشت زمصن مرجعنا للسي تفكل دياكم عينة وساني وسينا نحق اداو عيلاتو الكم كتطراطرو تخليكم مالتيو قويهم كدقفوا وايهم تخكل وساني ايا وسينا خطول تخليكم قويهم كعاني كمزي عينة زخون يكون تفطر فطر مبر كمزي عينة وسانس بفصم كتوسن عين براني لكم ون نني وعلتكم أستعيد كتوه تقليكم مالتيو قدن يسب نني وعلى رد أسل زلو نني وعلى أستعيد كهم مالتيو ليلون نيو على الرأي أسل زلو أو هو تامجم نسايا كل نجر كترؤو تخيل تسمع زلو نليليو أو هو تكخوينو كسكاو زي ما كوركايو مالتيو نعخا منم زيك مسلك يخليو مالتيو زخون يكون حادقا زخون تشكر أو نفسك أنت بصحي كده ينبرزر الدكا أبصحي كأمان أم حازخا بصحي هو كمتنا عز معانا أخي سمعك مالت أيكون أنا بيتسم مالتيو نازي حزي كبيدو ساني وسينا تانية تخكلك تكون تخيلي علي اللي مالتيو تمال بالسرح هو ريخم ويخم ناي أمازي حمشت ورحي يخورو نيرم بعل هينوس بعل هيفي ون مزلوم نيرم مالتيو سلام نخفضرو منتاي نخردادو إلوم نالك سوي عمو نيرم مالتيو اللي لكوافة أدنيا إخوانتي مالت تفاتو سي أي أمنو لكم من قدفو إلى التمنيرا أدحان كنا دارادكم نايلوم سوي عمو نيرم مالتيو عليك سبيلكم تترؤوا نيركم بينو المسأل مالتيو بينو زي مسألة مهنات السنتاي لكم تحاسو نيلي اللي خمزة الناددة نيلي اللي خمزة حرق أنا فلت أسن نمتاي نبيت حذوانا وقزا مزيو سلام منتاي نديام لله أنا بتعمي زرناء بتعمي بتلي أمنا احتمالي بتعمي إدني أيابونت مالتي نيبقف مالنا ورنكا قد فوندو نيحتمالي خعاز قداديو عقلا بتعمي تفتاتين وها مالتي أنا بتعني إدني أيه حسيبكم ودهم مسرعيكا تزور مسرعيكا سي كاوخات خارينا وعز خيد نجنقو تزرق فلو مسا أخيد وزعلي زماخر دحان ولا مالسي ركو مثلني نفلت نحنا بخوم قلصو مالتي وشطم بعلم ديم زفلطوا
ولا من مهلو ولا هلو بعد حداريو كاب جزاء وصيو كحدر أي خلي نيرو أي صبقنون إنها كم زخي أكل مالتيو تقراريوم نهلو تناقاقيروم نهلو ناو جزا حزوا ممزاو سيجمر مالتي ناو جزا خيد مجمر أجزك حدر بتحد صغري نخمل السلايلس ناو منارعة ناو جزا خيدوا مالتي كالي جزا خرخو كلوكو تما تحد صغري كتوسرح تخد نيرا ويك عني كالي اخت جز نيرايا وي نافقات دياليو وي حدا نقر تحليو ندعي بخامات خوين تخيل نبر ما تحد صغري نخمل السيلس مخعاني مسويت تقراريس نفتا زبعسته نفتا بسنك مسويت استبعسه ليلي دي اتقروا ويس بيتي لكن دعم تفكريتو سبيتو عدو ولادو من ينين دولتاو ويس كبسي سبيتخا كتنادد كتبساجة دستنيا تخون مالتي أليكس نمنتاي مالسي انديام ليلسي آنسي كم ذا عنه نقر دسي ولاني بيلات كاسي بزكا ألكا كتقرفو دي زلكا كافتو نسات صورة قبراتس كترحو دي زلكا ويس انداو السكا إخاخت كر زلكا بيت سبسخاتكم تايتولو مالتيو كنزي عن التجبار مالتي نسويت كباساجي نسويت خحرر بتاعنا كويو هلخ كو اللي سرح الله عليكس ترديكم ليو هلخ كو إذا هلخ زلا هلخ كين مجرش أودكت مهانس يردو دي خون من مزمسوا نجر كوي اللي نصحنو كو تدفيو يكرت هايلوكو خلم منايو كين دما حز سرح زلا صحتت سلمنتاي لبا مستمية لبا مستقودة لبا مش تشكنا ناو كالي أساني مساعتوت ناو كالي حسا مساعتوت رؤسا كالي اكتحسوا مسجمرت يكرتا مال ديحش كيف تتكسلمنتاي يفتر مو بقوالك عنيسي حانتك زبجي خواني بزح كيزي كفتت نداه فترانيرنا كاوك قدماي سرحاتو سي كم مهارا كالين مالتي برجع زي أو هوت للي أبناء ليلنا أليكس بكذا هنا أو هو زجاج من جرو أنا عندي جاولس ديوكم نخونو الجورة مالت أو قال ودي تراي زي خوني خلي أو كله صوت خليو يمكن بقى نبز أي كاس نختن نادد حدا نيوخ عني بقى مالس أنا سببي جري حق سازخل بنتهي حق سازخل لهم الحاسولس بتعمل بزحت نيو مالتيو أليكس كعني تسعراري تمالس ريهم كيك قريسو نبيتي أخلي سوا قدم انتهم صاو زي استعانة زوزني سرحسي كم زعانة سرحسي سلمنتي أدلي سلمنتي كم زعانة سرح نقصرح حاسي ونسو مالتيو ጭራሽና ገዛ ሒዝዋ ብምጻ ኸይቀሪ ምخላስ ናብ ክሽኔ ድሕሪ ኣኺዱ ይሐሰላዶ ይስዕማ ሊልክ ሰዓመር እዮም ይላ ግን እዚ ኩሉ ዝተምጾ እና ሕጂ በዙ ሊል ወሲናቶ ዘላ ወሳኔ ኣነ نورمالي مالتي نمتاي أبو ولاده ولا تخونه مخيراتو أوي أيو مالتي حجي كبيدو السنة أو السنة مالتي نبيتنا نأليكس كسيساتهم يعني مالتي نمتاي أولي على حدارو يزمول لأليكس تيخ عني نبع على حدار سبعي حيزايات السرزلة نا ليلي تخكل يا جرا أم بسيت يا خول هالخل مالتي بتستمالي الجور يتعكستي بتعمي أدني غكي أنا أو هو تيسي كم أخكبرني ردو يخوني لك حسا خلخو نفس مي لي مجوركم مالتي نا بتعمي أدني غكي مالتيو
كل ነገር ደግሞ ካብ ስሕተቱ ተማሂሩ ወዲያው ይቅርታ ክብለክ ኢለ ተስፋ ይገብር ማለት እዩ በዛ ሕጂ ወሲናትካ ዘና ውሳኔ ግን ኣነ ኣውጎና እዘለኹ ማለት እዩ ግድን ያ ማለት ብዘረባ መስማዕታ ኣብዮም ግድን እዮም ብሕጊ ክጥየቁ ዘለዎም ዞም ሰባት እዚኦም ማለት እዩ እና ኣብ ወሳኔኣ ከም ትኾኑ ኣውጎና ከም ትኾኑ ድማ ተስፋ ይገብር ማለት እዩ ኣብ ቀጻሊ ቪድዮና ክሳብ ንራኸብ ግን ሰሰነይ ንዓኹም ናወልኩ ማለት እዩ ተፈቲኹም ዋዛ ቪድዮ ላይክ ገይርኩም ኣበራታትዑ ንሕዝውን ማለት እዩ ሳብስክራይብ ውን ግበርለይ ኣብ ቀጻሊ ቪድዮና ክሳብ ንራኸብ ግን ሰሰነይ ንዓኹም ክብለኩም ደሊ ባይ ባይ